سلام كرات تخاتلتنا لما عند حزالكم بسينا زلنا حدا كابتم أزيوم مزناقاتن زاسحون فيلمتات سخونة The Pacifier زرقستو فيلميو إذا فيلم زي ناتي بتبعاتون بتراتون زفلت ناي وحر حايل زخونة شين وبستوى على سب كابتلو مود ناي وقع عود واتيو ناوز قدادة ناوز دراويت وقع كاتن كالو زقاتمو مسات زانتايو شين حموشتا بتعم ربشت زبالو قولعون محلاون مستيراو مسارحين مدلاين تمديو ناو حدا ناي سدراويت قزاياتي بتتصنع وتادراو سرعاتو خعا أو كنزوم سرعات زيولهم هزاونتي عبي فتنا يخونو كان مغيار شنتقولو هزانات كسامك الغال عبيت حادقاتات اتعوقق تامامان زنبرا جقنا أما أخل السدراويت أقرقرنا يقولعون صواتان آتيو انت هقبر يخقل إذا فيلم زي بوقق بكوميدي بسدراويت وفقرن استملس لزغنة كسام وداتات كاتل ويقدمكم فيلمنا تجمر شين استوهاله ناي بحر حيل وتادر نار نايو أو قروا جزي بتأيد قوسي لكوان تنوره حقايم جنا بيوت كم استعرف الرئاليز أملو هذا شين عند جنا ناس رح نكمل لسي تسوع اتمنجستنا يتعدي بروفيسور توهيلو بزفلت ليك حدا ساينتيست تعمى من نيرو إذا ساينتيست زي جوست استوهاله مستيرا مسارح ساري حلو إذا مسارح قاعة أبورصة قاعد تزغل نشتي ولا كوان تنوره ناي نيكولار متقعت المعقات زغل عبي عقم زلو إيو هزقنا إذا مسارح سلازتأفا شيء نزم مسارح نمدلين نمحلاون يتمديو زلو دحرستو السنة جيزي شيء اتمسارحي عبد بروفيسور زنورلو زنورة جزا تحابيو كم زلكا حاوريتا يبزحو حز عمامو كل التايو قدامي اتزتأفا مسارح المركابن كالاي كعا نتون بلامبرز بهالو سدراويتات مكل خالنيو أما جمرة إذا سرح قليل ولا قامسيلو انتنورة شيء نابت جزام سلسحقنا عبيد ساقامي فتر كم زحسو قليل كم زيكونون يفلد نابت جزام سكادة جولي بلامبرن اتازي عويلات تزارة قوالا لولون يقبلوه دحريو خاعة مستو مسترف أولاد سدراويتي فالد زوي، سيت، بيتر، هزان تايلرن اتحالاويت جزا زخونت هيلغاننيو جولي أغزوهم حادثة سيرو كم زاتون حزي سدراويتا أو حادقا كم زلون تنقرو نستانا دقاقمت بزعات تشقرون كتنقرون كلا نايشين أمروقنا أو كاليين يرو بسان كتاب تجزا زنوره زي قوارز عوعوتان جوجوتان أزانوك حمو يجمر كاو حليفو خاعة أب تجزا غاري استوهالت مايدر هون سدا زنورت اتعقرقر زقال دايخون كاو شعو شين حلافنة نموزع أب تمولو تجزا نتسدتا مستارحتات كتاكل يجمر نخول نجار نموقع صاردما ناي مكتتا الكاميراتات أوتوماتيك مقلفتاتن ناي متنقطع دولن ويدما ألارمن يقدم دحرس توسنو ساعاتات جولي نخلتها معالتي كاوغة ما نختوات تدالولا نتم قلعت نعنيعة نتهز عندما نشينا ركيواتو بدها وقت وزق شين أبتا قدامي تليتي ناي جدرتان ناي تخصت أمنجان دنس يسمع شعو نوقع تداليو نابت دنس الناويين تغاده لولو مورتال كومبات استوهاله ناي فيديو صوتان تتقاوتت يرخوا اتقزا درون ناي عقرقر زوا خوينولو هاندبت كعا حدا كابتم ناي صدتا دولات عاويلو كصوع مس جمره شينا غوينا ودك يخيد حدا زي فلتسه بمندق غزا غيرو كديو كلون يرخومو بغلط افخيدي عقتو اتناي تود تغوار زفطرو دنصي عاويلو بتغزا مصوع سلاز جمره نزوين نفقرنيا اسكاتن نا دك يوصوم اتم غراوت دما بسانك تጫውጫውታ ከማሩሩ مس جمرو شينت دول يطفو أبت ساعات أو كل مخلهم سوات شين سلطان وخرس لزدلي نسكات أمريت تدفيو يسرع بشقات نخسر رح يزوزو سكات أمريت كوين الناس رح نكلو إز تقوار زقنا نزوي سلزحفرة أمناتي قداي إيد كايتاتي إخاب مبال نشين تناددلو شينون اتناي مجمرة معالتو بتعملنا ناددو نغل لساب ننا ملك أسيو نخكايدي إزز نتالي تونوي عازوا هيلغا دما باتي عقرقرنا تحقوست نتهز عنا وزاوزت تدقسو نصب حيت نقو شي نتم قلعو بزنوع وتعدراو سرعات كمدك أسوم يتسوم سنبت ولا كوانت نوره نسيت كعراتو قمت لبيليو وردومو نخلهم ناما أدي كورس نخسلو في إززوم كحج ندحر حقتاتو التراي نسو زولو بچا خمس سرح أوي جلو لولو قنا نعوون من دليلا زولو خلو تدقملو نيرا شيء نتم قلعن مقوز أرك حقزوم انتان ناي مكتال مسارحتات أو ناي كلهم إيدي قتملهم زوي دس لزيبلا أما جمرا ولا كانت التقومتو نسو قنا عشش بمبال سوئي قتملا قروت أنيحو خاعة بهان دوت سيت كم زتأفا يفلت أمو شيء نتستقل فمعصو سيرو ناوش تكفلو يعاتي
ግን ድማ ሰይድ ኣብ ውሽጢ ሽንት ቤት እዩ ነይሩ። ሽዑ ንዕኡ እውን ከምቶም ካልኦት ኣሕዋቱ እቲ መከታተሊ መሳርሒ ይገጥመሉ። ቁሩ ምስ ጸንሐ ዞይ ናብ ሸይን መጽያ እዞም ቆልዑ ስልጣንካ ንምውዳቕ ይሓስቡ ኣለዉ እዮም ኢላ ትነግሮ። ቁሩ ጸኒሑ ከዓ ሸይን ወታደራዊ ልምምድ እናገበረ እንከሎ ናይ ሄልጋ ናይ ባዕላ ፋይል ይምርምር ነይሩ። ኣብቲ ሰዓት ሉሉ ብሃንደበት ንኽሕግዛ ኢላ ዓዊላ ትዛረብ። ሸይን ዳግማይ ንውግእ ተዳልዩ ክኣቱ እንከሎ ግን ድማ ፒተር ብኽቡርታት ተጎልዩ መንፈስና መሰለ ንሉሉ የፋርሓ ከም ዝነበረ ይረኽቦ። በቲ ሓደ ወገን ከዓ እቶም ቆልዑ ንሸይን ንምውዳቕ ኢሎም ነቲ መደያየቢ ደረጃ ብዘይቲ ይቐብእዎ። እቲ ሓሳቦም ዳርጋ ተሳኺዒሎም ወላ እኳ እንተነበረ ግን ቅድሚ ሸይን ሄልጋ ቀዲማ ናብኡ ትደይብ እሞ ሃንደበት ተንሸራቲታ ትወድቕ። ኣብቲ ሰዓት ብኻሊእ ገጽ ድማ ኣብ ዙሪክ ስዊዘርላንድ ጁሊ ካብቲ ናይ ሃዋርድ ፕላንበር ናይ ውሕስነት ሳንዱቑ ገለ ነገር ንምውፃእ ናብቲ ባንክ መፅያ ኣላ። እቲ ሰራሕተኛ ናይቲ ባንክ ግና እቲ ፓስወርድ መጀመርያ ክትነግሮ ከም ዘለዋ ይሓታ። ጁሊ ኣብቲ ባንክ ኮይና እቲ ፓስወርድ ንምግማት ትቃለስ ኣላ። ግን ድማ እቲ ቃል ቀሊል ስለ ዘይነበረ ክትረኽቦ ይከኣለትን። ብኻሊእ ገጽ ከዓ ሄልጋ ኣብቲ መደያየቢ ብዘጋጠማ ምንሽርሻር ብጣዕሚ ስለ ዝተናደደት ስራሓ ገዲፋ ንኽትወፅእ ትውስን። ሸይን ግና ክሰዳ ኣይደለየን እናደጋገመ እውን ደው ከብላ ይሙክር። ድሓር እቲ ትክክለኛ ሰዓት ተጸቢያ ሸይን ስልኪ ክድውል እንከሎ ክትሃድሞላ እኳ እንተፈተነት ሸይን ግና ሕዚ እውን ይሒዛ። እታ ብስልኪ ደው ኢላ ንሸይን ተዛርቦ ዘላ ጁሊ ስለ ዝነበረት ኩሉ ነገር ድሓን ከም ዝኾነን ግን ድማ ንተወሳኺ መዓልታት ኣብኡ ክትጸንሕ ከም ዘለዋን ትነግሮ። ኣብቲ ሰዓት ሸይን ሄልጋ ንኸይትኸይድ ኢሉ ክሕዛ እናፈተነ እዩ ዘሎ። ድሓር ንሳ ነኺሳቶ ንሓዋር እውን ገዲፋቶ ትኸይድ። ሕዚ ሸይን ኣብቲ ገዛ ኮይኑ በይኑ ንኽመርሕ ይግደድ። ነፍሲ ወከፍ ቆልዓ ድማ ነናይዕሉ ጸገም ሒዙሉ ይመጽእ። እቲ ናይ መጀመርያ ችግር እቲ ህፃን ታይለር ዳይፐር ምቕያር እዩ ነይሩ። ከምዚ ዓይነት ስራሕ ክሰርሕ ናይ መጀመርያ ጊዜኡ ስለ ዝነበረ ልክዕ ከም ሓደ ክትኮስ ዝኽእል ቦምብ ናይ ምፍታሕ ከቢድ ስርሒት ገይሩ እዩ ብጥንቃቐ ቀሪብዎ። በቲ ምሸት እቲ ከዓ ሉሉ ብዘይ ዕረፍቲ እናሓተቶ ስለ ዝነበረት እቲ ሕቶታታ ብደንቢ የጨንቆ። ሽዑ ንሱ እውን ተገምጢሉ ንዓኣ ብሕቶታት ከወጥራ ይጅምር። ንጽባሐይቲ ንግሆ እቶም ቆልዑ ኩሎም ካብ ምድቃሶም ምስተስኡ ሸይን ንቁርሲ ዝኸውን ወታደራዊ ቀለብ ይቕርበሎም። ካብቲ ቺዝ ንኽርሕቑ ድማ እናደጋገመ ይጠንቅቖም። እቶም ቆልዑ ጽኑዕ ስነ ስርዓት ከም ዘድልዮም ፍሉጥ እዩ ነይሩ። ፒተር ግና ነቱ ትእዛዝ ከይሰምዐ ነቲ ጠረጴዛ ይግንጥሎ። ቁሩ ጸኒሑ ሸይን ካብ ምክትል ርእሰ መምህር ናይቲ ትምህርቲ ቤት ስልኪ ይድወለሉ። ሽዑ ነቶም ቆልዑ ናብ መኪና ኣትዩ ብወታደራዊ ኣገባብን ብናህረን እናዘወረ ናብቲ ትምህርቲ ቤት ይወስዶም። ኣብኡ ምስ በጽሑ ነቲ ብስልጣኑ ዝምካሕን ንኹሉ ሰብ ብትዕቢት ዝጥምትን ድዌይን ሞርኒ ዝተባሃለ ምክትል ርእሰ መምህር ይረኽብዎ። እዚ ሰብ እዚ ናይ ሬስሊንግ እውን ኣሰልጣኒ ስለ ዝነበረ ሰይድ ካብ ልምምድ ከም ዝተረፈ ዞይ ድማ ናይ መምርሒ መኪና ትምህርቲ ከም ዘቋረፀት እናማረረ ይነግሮ። ግን ብዙሕ ከይደንጉየት እታ ላዕለወይቲ ርእሰ መምህር ክሌር ፍሌቸር ምስ መፀት ከዓ እቲ ዝነበሮ ትዕቢት ብሃንደበት ይዓድም። እታ ርእሰ መምህር ክሌር ቅድሚ ሕዚ ኣብ ናይ ባሕሪ ሓይሊ ተገልግል ስለ ዝነበረት ምስ ሸይን ብቐሊሉ ይረዳድኡ። ሸይን እውን ንማዕርጋ እናኽበረላ ኣብቲ ቤት ትምህርቲ ጸኒሑ ነቶም ቆልዑ ንኽሕልዎም ፍቓዳ ይሓታ። ንሳ እውን ብዘይ ምንም ምንግርጋር ትፈቕደሉ። ኣብቲ ትምህርቲ ቤት ናይ ምሳሕ ሰዓት ምስ ኣኸለ ሸይን ንሰይት 6 ተምሃሮ እናጋፍዕዎ እንከለው ይርኢ እሞ ከይዱ ጣልቃ ያቲ። እቲ መምህር ድዌይን ግና እዚ ነገር እዚ ንሰይት የትርርኦ እዩ ብምባል ብዘይ ግዲ ይዕዘብ ነይሩ። ድዌይን ንሸይን ህፃናት ናብ ምእላይ ተዋሪድካ ብምባል የላግጸሉ። ሰይት ግና ሸይን ጣልቃ ብምእታው ብቻ ይናደድ እሞ ገዲፍዎ ይኸይድ። ቁሩ ጸኒሑ ሸይን ነቲ ህፃን ንምእላይ እናተቓለሰ እንከሎ ክሌር ዳግማይ ተዛረቦ ትመጽእ። ግን ኣብቲ ሰዓት ሃንደበት እቲ መከታተሊኡ ምልክት ስለ ዝሃቦ እናጎየ ብናህሪ ክሃድም ይጅምር። ኣብ ጎደናታት እናጎየ እንከሎ ኣብ መደብ ህንፃ ምስ ተጋጨወ ነቲ ምልክት እናተኸታተለ ናብ ውሽጢ መፅረግ ረሳሕ ማይ ይኣቲ። ብድሕሪ እዚ ናብ ገዛ ክምለስ እንከሎ ብጣዕሚ ደኺሙን ረሲሑን እዩ ነይሩ። ክሌር ድማ ነቶም ቆልዑ ናብ ገዛ ትወስዶም እሞ ንሱ ገዛ ምስ በፅሐ ሉሉ ብዙሓት ኣጋይሽ ከም ዝፀውዐት ይርኢ። ሉሉ ነተን ኣዕርኽታት ዝፀውዐተን እቲ ናይ ወልዲ ምሸት ብሓደ ንምሕላፍ ኢላ እዩ ነይሩ። ጁሊ ስለዘየላ ከዓ ሸይን ግዜያዊ መራሒአን ብምዃን ብሽኩቲ ንኽሸጣ ክሕግዘን ይግደድ። ናብቲ ዝደለዮ ቦታ ወሲዱ እውን መሸጣ እናገበረለን እንከሎ ድሕንነት ሉሉ ቀዳምነት ብምሃብ ነተን ኣዋልዲ የውፅአን። ናብ ገዛ ምስ ተመለሱ ግና ፒተር ተረሲዑ ከም ዝተረፈ ይግንዘብ። ሸይን ዳግማይ ተመሊሱ ነቲ ህፃን ኣብ ማእኸል ዕግርግር ሽንቲ ቆልዓ ዘይብሉ ኮይኑ እውን ይርክቦ። በቲ ሓደ ወገን ድማ ዞይ ምስ ፍቕረኛ ኣስኮት ኮይና ኣብቲ ገዛ ዓብዪ ፓርቲ ትዳልያ ኣላ። ሸይን ናብቲ ገዛ ክኣቲ እንከሎ ብጣዕሚ እናተናደደ እዩ ነይሩ። ሽዑ ንሽዑ እውን እቲ ገዛ ንኸፅርይዎ ይእዝዝ። ኣብቲ ምፅራይ እንከሎ ድማ ጎስት ዝብል ፅሑፍ ዘለዎ ሓደ ሲዲ ይረክብ።
إذا مالت اتمستيرا مسارحن مدلاي كالوت سواتون توافيرهم كم زلو إيزا جنزب هاندبت كل تمت قاعد زوج حسابات نابت جزا سيرو مئاتو شين دما بحيال تقادلو خوينيك قالسهم بتوم قرعو تحابيهم نارين كلو بتوم سارت جزاوتي هاديمهم تمليسهم يوزو بس دما شين كابتوم قرعو أخورات النار خبي متزق جن دما نت سيدي كافيتو كريون كلو ناي فيلم كوبنبر ناي وحقي إذا استلأخلو علامة كوست بروجرام كم زي كوني الرقاقز شين حزي نايتهم قلعو ناوران مغيار كحقز يجمر نزوي ممرح مكينة كمبران كلو جن دما تقاجو سيد دما شغلو تغليمو بمنزع سنبادز فتر ملكتات ياري قديمون أبت تمرتويت ناباس زعاتوا أبوس لزدلي تراي كم زغوني آمن دحرستو السنة جزا سيد كاو جزا هادممو شين دما ببشكليتا الناس عابة نا حادة تياتر بيتي بتزح اتسيد أوكسادو ملكت جيرو وزن نبرا ملكت نتياتر زتقامو لمسارح مخاني فلت سيد دما نتامسو تسعسع زنارت قوال مسودغا اتداريكتر تناديدو قاديفو ميوزق أبت ساعات شين نايت داريكتر بوتا تاكيو نت تياتر كمرحو يجمر بتالي تتيقى شيء نولولو ناي مدكس تاريخي نقرا قندمات تاريخ كان نايقولعو تاريخ نلالي نايوقس الرحيتي زمستل نيرو سيد دما هسان تايلر نخدقس شيء ناي باندا سعسعيد نخسعسع يقددو نتبحيتو زوي كمت شين زمهاران جيرا نخلهم نات مرتويتنا زورت توستهم دارقاح تكتلو ميلا كوان تنارت بسلام قناي بزحو أبت تمرتويت دما شين مسكلير زلو عركنت كاس وقاس نادل دلي خيدلو نتنسي ذا شجرو زنبرة دوين دما دقما يقاطعمو شينن دوينن دحرة مرتخك على سويدالو اتوارخ عاب بفتنتي زرقحمو بزح حزبي إكب دوين بتعبيت قديمو متقعت ولا كوان تجمرة شين قنا بغصبت سعيرو ناكلهم ملاقات يقورو دوين مستواردة شين مستسدرابيت مولو بمولو إيواهاد نتنوالد يسلطنن نتايلر يحزو نزوي كعا ممرح مكينة نختركب يحجزا نتناي بيت مرت تياتر دما مرح يخون اتنوالد عندنا ودات كتشجر وانك مكرون كلو بسانكت شين زهاون سلطنا قنا نوعلن مكل خالي خيلا بخالي جزقعا أو سويزرلاند جولي نت باسورد ترخومو نت صندوق تخفتو أو وشتخعا حدا كور مفتح تركب أو جزا زوي كفي واصل زنبرة شينا أغريو بزع حلف تاريخنا نجرة كتصنع عيجمر نشين ولدو جنا بهز عنون كلوس لزموتو بتنكرن بسنا سرعة كعب كم استجددي نقرأ زوي دما كساب كند زدبير وازلو نبوا نافقته خمس خانات تعمن دهرس وسنا جزجنا جولي ناو جزعت من لس كم خانات سلسمعو كلهم دسيولو اتم قلعو أديهم كتمت مخانا مفلاتهم بتعم ولا قادس سنتولهم جند ماشين نتستهاو سرح وديو نعوكس إنو مخانهم كعيجن زو أبتام شتتيا شين أبت جاراج وشتي تحاوي زنارة حدا مستيرا من قدي ركومو ناوي عتي اتجوز تساو على مسارحي أو تحاوي زنارة اللبوتايو شعون شعوخا نبت العلوية أزازيو كابتن بالفوسات دويلو اتزرخوا نجري نقرو دحر معالتات جولينا وجزام سبزحت بعضي مساتق قابلان حوفين يقبلوا كابتن فوسيد دما نشين سرحو دحر مدنا زدالو يسرح نخمرز عدل هو قندما تحاقوس ننوح قزاي صانحن جيس بزتفالو عطقات حدا متقعتي وردهم نتناي قوست مفتح بمحتات كعا نشينن نفوسيتن كم متسارح جيروم يحزوهم دحر شين تنباركيهم كالو بدحريت حدا جيزي وقعمو اتزاسان بالمستير كعي وزق كابتن فوسيت كم تنسوز فلتو ناتو حلاف زي كونس مستوم صلاتي بمستير يسرح اللويو نسدراويت بلانبر أسيرو خاعة نتوم قلعو حدا نينجانا تحلوون كالو نسو مستكالي نينجا خوينو نابت قوست زركب اللبوتا يخيد اتمفتح دما حالة حابي إزنوارة معصو يخفت اتمستيراو من محالف من قدي بوزح متصوريتات استمال أسلا زنوارة قعزوم أزيو حدا قنيو يخون بخالي وجن دما اتهم قلعو شين بزمهارو متادراو ميلاتات كيروم كابت معسرتي يملتو نتزحلوم زنوارة نينجاون أتصاويدوم يحزوو سيد دما نمودات أجزاء بحيلو غيو يدقسو اتهم قلعو ناب شين بزيحوم كابت زنورو سنبالي تسوو شين دما نجيلين مدحان كوين كلو اتهم قلعو خاعة حاجزن من دايلوم كابت جزا يوزو جن دما حدا كابتوم سوات نزوين نحواتان سلازرايوم بماكينة ناقبرة ددحريوم كختالي جمر جن كعب بزح كي تقعزة حدا دايبر أبتمر أي عينو سلازتلتفة ماكينو تقاجة زوي كعب بنهرنا زورت حاجز كتسوي عن كلا نايتار إسامر نايكلي راقالو تسحب
ኣብ ውሽጢ እቲ ምስጢራዊ መኽዘን ድማ ፋውሴት ንጁሊ ነቲ ናይ ጸጥታ ስርዓት ንኽትዓጽዎ የገድዳ። ንሳ ግና ብኣጋዊ እኳ ይትፈልጦን ነይራ። ሽዑ ሸይን መጺኡ ነቲ ምስጢራዊ ኮድ ክጥቀሙላ እኳ እንተፈተነ ግን ድማ ይሰርሕን። ድሕሪኡ ግን እቲ መልሲ ኣብቲ ፒተር ፓንዳ ዝተባህለ ናይ ህፃናት ሳዕስዒት ከም ዝርከብ ተገንዘበ። እቲ ዝገርም ነገር እቲ ላግፂ ዝመስል ምንቅስቓሳት ሳዕስዒት ነቶም መጻወድያታት ንምዕጻው ዘገልግል ኮድ ኮይኑ ይረኽቦ። ሸይንን ጁሊን ድማ ነቲ መንገዲ ጻርዮም ንፋውሴትን ነቲ ሽፍታን ይስዕርዎ። ብዙሕ ግዜ ከየጥፍእ ከዓ ሸይን ነቲ ጎስት ዝተባህለ መሳርሒ ኣብ ግዝኡ ይቆጻጸሩ። ድሕሪ ዝተወሰነ ደቓይቕ ዞይን እቶም ቆልዑን ኮይኖም ፖላዊስ ሒዞም ይመጹ። ግን ድማ ሓደ ናይ መወዳእታ ሽፍታ ዓብዪ ጿር ሒዙ ይቕልቀሎም። ሽዑ ሸይን ንህይወት እቶም ቆልዑ ንምድሓን ክብል ነቲ መሳርሒ ከረክቦ ይውስን። ኣብ መወዳእታ ግን እታ ርእሰ መምህር ክሌርን እታ ማይደር ሆጋሪን ብሓባር ኮይነን ነቲ ሽፍታ የሸንፍኦ። ብድሕሪ እዚ ካፕቴን ፋውሴትን እቶም ሸፋቱን ብፖሊስ ይተሓዙ። ሸይን ድማ እቲ ዝተለኣኸሉ ዓላማ ብዓወት ይዛዝም። ካብ ጁሊ ከዓ ዓብዪ ምስጋና ይቐርበሉ። ሉሉ ከም ምስንዋት እውን ኢላ ሓቂፋ ክትስዕሞን ከላ ንሱ ግና ናይ መወዳእታ ሓደ ዕማም ተሪፍዎ ኣሎ። ንሱ እውን ኣብቲ ትምህርቲ ቤት ናይ ሙዚቃ ቲያትር ምቕራብ እዩ። ብድሕሪ እዚ ሴት ደ ሳውንድ ኦፍ ሚውዚክ ዝተባህለ ቲያትር ዘድንቕ ተዋስኦ ይቕርብ። ሸይን ድማ ምስቲ ስድራ ቤት ንተወሳኺ ግዜ ንኽጸንሕ ይውስን። እቲ ትዕቢተኛ ዝነበረ ድዌይን እኳ ከይተረፈ በቲ ቲያትር ኣቢሉ ሓድሽ ናይ ህይወት ዓላማ ይረክብ። በዚ ድማ እቲ ቪን ዲዜል፣ ላውረን ግራሃም ከምኡ እውን ብሪቲሽ ስኖው ዝተዋስኡሉ ዘ ፓሲፋየር ዘርእስቱ ፊልም ይዛዘም። እዚ ኣብ ከተማ ዝተፈጸመ ብውግእ ብኮሜዲን ብስድራዊታዊ ፍቕርን ዝተመልአ ስርዒት ብዓወት ይፍጸም። እዚ ታሪክ እንተፈቲኹምዎ ነዛ ቪድዮ ላይክ ብምግባር ደገፍኩም ርኢና። ከምዚኦም ዝበሉ መሰቲ ታሪኻትን ፊልምታትን ንኽበጽሐኩም ድማ ቻናልና ሳብስክራይብ ንኽትገብሩን ምልክት ደወል ንኽትነኽኡን ከይትርስዑ ኢኹም። ብዛዕባ እዚ ፊልም ዘለኩም ርእቶ እውን ኣብ ኮመንት ጸሓፉልና። ብኻሊእ ቪድዮ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ቅነ።